صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. اليوم جبت لكم عصير منعش تنحيو هذاك ليدام نتاع الكرش والبوزلوف. بعد ما درت لكم غير الوصفات نتاع ليدام، اليوم نتهلا فيكم. ايا ونديروا هذا العصير بال citron هايل. جبت ال citron نحيت له غير القشرة هذه الصفراء، ما لازمش توشيو البيضة، donc تقدروا ترابيوه ولا هكا. زفت له نص كاس نتاع السكر، donc تقدروا تحكموا في السكر ثاني، تزيفوا كاس ولا ربع كيما تحبوا. نخليوه هنا. هذوك les citrons دروك نروحو نقشروهم، لازم نحيو لهم كاع هذيك القشرة البيضاء مليح مليح من الفوق ومن الداخل، même هذاك القلب في الداخل لازم يتنحى. وعلاش؟ لو كان تخليو هاد القشرة البيضاء هذيك la citronnade تولي مرة، donc ماشي مليحة كاع. هاني نقيتو كامل ونروحو نجيبو soit le bras mixeur ولا le blender ولا واش عندك باش ترحيه مليح. donc نحطو هذاك القشور مع le sucre ونحطو le citron. انا ضفت له النعناع، quelques feuilles، تقدروا ديروا une pomme، تزيدوا له une pomme يجي هايل اذا عندكم. وهنا نرحيو كلش وضفت له كاس نتاع الماء. هنا نروحو نصفيوه، لازم يتصفى، ما تقدروش تشربوه هكا، تصفى bien، قطروه مليح. انا ضفت له شوية نتاع الماء، لقيته مخصوص، ضفت له هكا شوية ربع كاس، هذا مكان. النعناع، les feuilles de menthe، وهنايا les glaçons، راهو واجد. ان شاء الله عجبتكم الوصفة ونقول لكم تهلاو في رواحكم وصحة عيدكم.